الشيخ القارئ والمقري عمر الدماريسي حفظه الله تعالى أن يتفضل ويتلو علينا ما تيسر له من آية القرآن الكريم. وفضيلة الشيخ قدم إلينا من جمهورية مصر الإسلامية وقد مرعه الله سبحانه وتعالى صوتا حسنا جميلا ويمتعنا ويرزق قلوبنا بتلاوته حلاوة وتلاوة بحسن صوته وجمال أسلوب قراءته، فليتفضل مشكورا. من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله. ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. ما شاء الله.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين فاصبر وما صبرك إلا بالله. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله. ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون عظمت قرآن صوت قرآن فضيلة الشيخ عمر الدماريسي. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم إن الله مع الذين اتقوا والذين هم
نعم. الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان ما شاء الله ما شاء الله. والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما
المشرقين ورب المغربين नारे तकबीर। जज्बात ठंडे तो नहीं। आज की रात ये हमारी बैटरी ईमान की चार्ज हो रही है आज की रात से इंशाअल्लाह। فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين ما شاء الله ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله. بارك الله بارك الله. سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي سبحان الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان
شوف لك ما شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ. الله ما شاء الله ما شاء الله. بينهما برزخ. بينهما برزخ. الله ما شاء الله. بينهما برزخ لا يبغيان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله في عمرك. ما شاء الله ما شاء الله. بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء
سبحان الله ما شاء الله. الله أكبر. زندباد. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما سبحان الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما ما شاء الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى سبحان الله. سنقرئك ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا
الدنيا والآخرة خير وأبقى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى سبحان الله. صدق